المغاربة، السلام عليكم الخوت. الخوت، جبت لكم اليوم واحد الموديل جديد وغيعجبكم بزاف، وفي نفس الوقت غيشعل العافية في واحد الناس العالم الآخر، غيشعل فيهم واحد العافية ما نقولش لكم. واحد الموديل ناري خطير، شي حاجة جديدة، شي حاجة اللي مازال ما دارتش. اللي بغيت منكم الخوت، بغيتكم تبارطاجوا هذا الفيديو، ديروا ليه اعاده النشر، واللي يقدر يدير معاه ديو يدير معاه ديو باش يوصل للعالم الاخر، باش يوصل للعالم الاخر، باش نزيد نفرقعهم، نزيد نخليهم يموتوا بالفقسه. وصلوا لهم هذا الفيديو وقولوا لهم هذا الفيديو من ابن سوريا الحرة. مساكن ضربتين على الراس توجع، ما بقاش كيعرفوا منين كيجيهم الدق. يلا معايا الخوت نوريكم هذه المفاجأة اللي حضرت لكم، ولكن ما تنسوش ديروا إعادة النشر والبرطاج. فين ما تشوفوا شي واحد من العالم الآخر تاغوه ليا في هذا الفيديو وبرطاجوا ليه الفيديو، خليهم يشوفوا ويتفرقعوا. كأس أفريقيا المغرب 2025 بالجليج المغربي، أفضل نسخة لكأس أفريقيا تنظم في العالم. شوفوا لي على كأس أفريقيا بالجليج المغربي شحال جاي واعر، شحال زوين، شحال فيه ديال الهيبة، شحال فيه ديال الشان. أخي شوفوا دور لي على اللور، شوف على النجمة السلهام المغربي، شوف لي على التاج الشعار ديال المملكة، شوف لي في وسط النجمة كي جاي، شوف لي، شوف على السلهام المغربي والهيبة، شوف تبارك الله. هاد التصميم هذا غيفرقع العالم الآخر، غيتفرقعوا فيه دابا ملي غيشوفوه. شوف تبارك الله على السلهام المغربي، تبارك الله على الراية الحمراء والنجمة الخضراء، تبارك الله على سيدنا جلالة الملك اللي جايب الهيبة لبلادو، الله يحفظه وينصره ويطول في عمره يا رب. شوف لي على هاد التصميم، واش دابا مازال ما دارش هاد التصميم، هذا اول واحد نديرو انا التصميم من ابن سوريا الحرة لاخوتنا المغاربة. شوف لي على كأس افريقيا، اخي كأس افريقيا بالجلاج المغربي جاي واعر واعر. غادي نشكر هذاك المصمم اللي صمم لي هذا الموديل، واحد الشكر بزاف، غنشكره بزاف هذا المصمم اللي صمم هذا الموديل، حيت راه فنان فنان فنان. وإن شاء الله وبإذن الله هذا الكاس تقامت في المغرب، وهذه البطولة تقامت في المغرب، وهذا الكاس غادي يبقى في المغرب إن شاء الله بالشعار ديالو الجليش المغربي بقيادة سي لقجع. لقجع حاقرهم لقجع يا أخي، حاقرهم، مشى مفرق عليهم المرارة لقجع، الله يحفظه الله يطول في عمره، والسي وليد الرقراقي واللعابة الله يحفظهم كاملين إن شاء الله، ونشوفهم في أفضل المستويات. هذه من ابن سوريا الحرة إلى أخوتنا المغاربة الأحرار، وإلى سيدنا جلالة الملك محمد السادس الله يحفظه وينصره، وتحية المغرب وتحية الصحراء المغربية والشعب المغربي داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن فيما كانوا. من ابن سوريا الحرة، ديما مغرب، ديما الله الوطن، وديما الصحراء مغربية. وهذه البداية وما زال ما زال، وإن شاء الله تنظيم كأس العالم 2030 غيكون أفضل إن شاء الله وأجمل إن شاء الله بإذن الله. ونتمنى إن شاء الله يا ربي يكتب لي شي هكاك شي قسمة إن شاء الله، ونحضر ونشارك الفرحة مع خوتي المغاربة إن شاء الله، ونجي نحضر كأس أفريقيا في المغرب، ونحضر كأس العالم إن شاء الله في المغرب، ونشارك معاهم فرحتهم ونكون معاهم دايما إن شاء الله. هذه من ابن سوريا الحرة الجميع خوتنا المغاربة. الخوت ما تنسوش لي إعادة النشر والمشاركة، واللي يقدر يدير الديو يدير الديو، واللي بغى شي حاجة بحال هكاك، ولا بغى شي موديل، شي حاجة عنده شي موديل باغي يصوبو يهدر معايا، مرحبا نصوبو ليه ونصيفطو ليه فين ما كان يكون. عندي شحن على جميع أنحاء العالم.